السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكل متابعي قناة SOFPPT على اليوتيوب. في هذا الفيديو إن شاء الله سأشرح لكم درس لومبالاج لو كونديسيونمون. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نعرفوا شنو هو لومبالاج وشنو هو الكونديسيونمون، ونعرفوا لي فونكسيون ديالهم بجوج. إذا نبداو بالشرح. لو كونديسيونمون هو لو بروميي انفلوب دي برودوي، يعني اول انفولوب كيكون على لو برودوي ديريكتومون اللي كيكون على المحتوى. هنايا نشوفوا هذا ليكزومبل هذا ديال هاد البارفيوم هذيك عندنا هنا. هذا هو اللي كنسميوه بالكونديسيونمون، يعني مباشره على لو برودوي ديريكتومون كيكون هو لو كونديسيونمون. نشوفوا شنو هو لومبالاج. لومبالاج سي ان انفولوب سكسيسيف اجوتي او كونديسيونمون، يعني هو اللي كيكون فوق هذا الكونديسيونمون هذا اللي هو هذا الكرتونه ولا لا بواط، هو هذا لومبالاج. هنايا كذلك لومبالاج هو هذا، وهذا الكونديسيونمون اللي كيكون ديريكتومون على لو برودوي. باين لومبالاج و الكونديسيونمون هما هادو، ما فيهمش شي حاجه كبيره. دابا غادي نشوفوا لي فونكسيون ديالهم اللي مهمين بزاف. اول فونكسيون عندنا هي لا كونسيرفاسيون. La conservation maintenir les qualités physiques, bactériologiques ou chimiques du contenu. Procédés qui permettent la conservation, la pertisation, levée d'air, l'ultra haute température. جمعتي كامل في la conservation، يعني يمكن كتكونسيرفي لو برودوي من الحرارة، من الرطوبة، اي بزاف ديال المسائل لي كاليتي فيزيك شيميك. يعني هنايا لا كونسيرفاسيون دو برودوي لي يعني بحال اللي نقولوا الحمايه ديالو. نشوفوا لا فونكسيون الثانيه هي لا يوزاج، يعني فاسيليت لا كونسوماسيون اي بيرميتر لو ستوكاج. هنايا مثلا يعني لومبالاج والكونديسيونمون كيسهل علينا الاستعمال ديال واحد لو برودوي، وكيسهل علينا حتى لو ستوكاج ديالو. مثلا عندنا واحد لو برودوي في لي كارطون بزاف، يعني ساهل باش نديرو له ستوكاج، ساهل باش نهزوه، باش نستعملوه اكسيتيرا. شوف la fonction الثالثة اللي هي sécurité. Assurer la sécurité des personnes et des biens vis-à-vis des produits dangereux. Bouchon à double action pour les liquides dangereux. هنا غير اكزومبل. هنا في لا سيكوريتي، هني لا سيكوريتي كنقصدو بها خصوصا هذوك لي برودوي لي دونجورو، يعني هذوك المواد الخطيرة، مثلا المبيدات والمبيدات الفلاحية وهذوك لي برودوي شيميك اللي فيهم شي حاجة خطيرة على الانسان. يعني لومبالاج و لو كونديسيونمون ملي كيكونوا بيان امبالي، عندهم واحد لومبالاج مزيان، يعني كيكونوا سيكوريزي، يعني واخا يستعملوا لي بيرسون ما يقدروش ياثروا عليهم بشي حاجه خطيره. كذلك لا فونكسيون ترونسبور. هنا فاسيليت لو ترونسبور او لا مانيتونسيون دو لا chaîne d'approvisionnement que soit entrepôt ou magasin. هنا مثلا في لو ترونسبور، يعني لومبالاج كيسهل علينا ترونسبور، يعني سهل باش نديرو ستوكاج لا مانيتونسيون، يعني باش نديرو لوبيراسيون ديال الشارجمون ديشارجمون، كيسهل علينا هاد لي زوبيراسيون هادو. عندنا لا بروتيكسيون، يعني اسيوري لا بروتيكسيون دو كونتوني، زعما نحميو هذاك المحتوى كونتر لي فول، لي ديغراداسيون، لي شوك. هنايا كنحميو لي برودوي من هاد من السرقه، من التلف او الضياع فداك ملي كيكون في الترونسبور، يعني مي نقولوا ما تبقى عليه شي حاجه. في الميرشاندايزين facilite la mise en place et permet l'intégration du produit dans des linéaires. يعني لومبالاج والكونديسيونمون كيسهلوا علينا البريزونطاسيون ديال البرودوي في اللينيير. ملي كنمشيو حنا للمرجان كنلقاو هادوك لي برودوي مستفين مزيان بيان بريزونطي، يعني راه غراس ا لومبالاج et le conditionnement. هنا la reconnaissance. La reconnaissance, le conditionnement assure le rôle de vendeur mute grâce à une présentation la plus attractive possible du produit, attirer, séduire, convaincre. يعني لو كونديسيونمون كيسهل بحال اللي نقولوا واحد البائع هو كيبيع راسو. الكونديسيونمون كيسهل باش يبيع لو برودوي، باش يتباع لو برودوي.
بحال اللي واحد البائع صامت، ان فوندور ميوت غراس ا اون بريزونطاسيون. يعني بيان لا بريزونطاسيون لاتراكتيفيتي، يعني كيلفت الانتباه ديال المشتري. اتراكتيف بوسيبل دو برودوي اتير سيدوير اي كونفانكر. يعني من خلال هذاك الكونديسيونمون ولا لومبالاج كتكون عندنا واحد لا ريكونيسونس. يعني انت ملي كتمشي كتشد برودوي، اول حاجه كتشوف هذاك لي كومبوزيسيون ديالو، يعني المكونات ديالو، تاريخ الصلاحيه، وهذاك الشيء كامل كيكون في لومبالاج ولا في كونديسيونمون. عندنا la fonction de communication, يعني vecteur de communication par sa forme, ses couleurs, son graphisme. L'emballage répond les éléments essentiels de la communication de l'entreprise ou de produit. Exemple, le conditionnement du parfum de Jean-Paul Gaultier, un corde-fin pour le flacon, une boîte métallique pour l'emballage, véhicule l'image d'originalité et de provocation. يعني هنا نقولوا بأن لومبالاج كونديسيون هو وسيله ديال التواصل ولا وسيله ديال الاشهار ديال لو برودوي. هنايا وسيله ديال الاشهار. هادشي اللي نلخصو، هادشي كامل نلخصو يعني ملي كنهضروا في كومونيكاسيون او نيفو ماركتينغ ولا بوبليسيتي. وعندنا آخر فونكسيون هي لا recyclage. يعني les emballages sont de plus en plus recyclables. Ce recyclable est en partie pris en charge par les producteurs ou par les distributeurs. De décret de 1992 sigle point vert sur les emballages. Les emballages يعني إعادة التصنيع، يعني كي بيرميت دو ريسيكلي، يعني نعاودو نديرو لهم لو ريسيكلاج، هي اعاده التصنيع. يعني افونتاج، يعني لونتربريز راه تقدر دير لو ريسيكلاج ديال لي زومبالاج ويكون عندهم واحد الربح معين. هادشي اللي نقدروا نقولوا على لومبالاج و لو كونديسيونمون، يعني ما فيهش بزاف. هادو هما لي فونكسيون تقريبا اللي كاينين. كنتمنى تكونوا استوعبتوا، تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، وكنضرب لكم موعد قادم ان شاء الله مع فيديوهات جديده ان شاء الله ودروس متعدده. كنتمنى لكم التوفيق وتهلاو ليا براسكم.